السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم جميعا من عيادة الأنف والأذن والحنجرة بمركز المشفى الصحي. أود أن أتطرق اليوم عن موضوع هام جدا، وهو موضوع الشخير لدى الأطفال ولدى الكبار. هذا الموضوع مؤرق جدا للأمهات أيضا، حيث أن الأم تتردد كثيرا عندما يشخص الحالة بالتهاب أو تضخم اللوزتين واللحمية أو أحدهما أو كلاهما. ففي أكثر الأحيان تقول الأم أنه الطفل لسه صغير، فلا ننظر للسن في حالة انقطاع النفس. انقطاع النفس هو الفيصل، وكذلك عدد مرات التهاب اللوزتين، فيجب أن تجرى العملية بغض النظر عن السن. هذه نقطة يجب أن نوضحها للأمهات. السلامة أولا، انقطاع النفس ليس بالأمر الهين. النقطة الثانية، عملية استئصال اللوزتين واللحمية عملية بسيطة وعملية من عمليات اليوم الواحد، وفي نفس اليوم يخرج الطفل بدون إن شاء الله أي مشاكل. في حالة إننا أخرنا العملية هذه ستؤدي إلى تجمع السوائل خلف الطبلة، ونضطر لإجراء عملية فتح الطبلة. في حالة أننا تأخرنا كما قلنا في إجراء العملية أو التعامل مع هذه الحالة في الوقت المناسب، فإن ذلك سيؤدي إلى تجمع السوائل خلف الطبلة، وتبدأ معاناة جديدة، وتشمل العملية بذلك عملية شق الطبلتين وشفط السوائل، وربما زرع أنابيب بالطبلات لتصريف هذه السوائل. فالرجاء عدم التأخر في إجراء اللازم، واستشارة الطبيب أو طبيب الأنف والأذن والحنجرة، والذي يقرر الحاجة لإجراء العملية من عدمه.